السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، فيديو فيه تقضيه. غنشارك معكم نهاري كيفاش داز، شنو درت، واخا ماشي كله لان النهار كيدوز مطرطق. هنايا كان الصباح كنت مشيت لل marché، تقديت شوية الخضره، داكشي اللي كان ما بقاش عندي هو اللي تقديت، ما تقديتش كلشي. تقديت هنا التخليطه اللي كناخذ منها الصوبه لبنتي، وشي الاخر كنديرو به حنا الصوبه. تقديت جلبانه، البطاطا، شيفلور، الفريز وصافي. داكشي اللي ما كانش بقى عندي في الدار. اش غنقول لكم البنات، كل نهار كنهبط لل marché كنتصدم بالاثمنه، الاثمنه طالعه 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 للسما. فين ما كتمشي كتلقى تزادت 2 دراهم، تزاد درهم، 2 دراهم، 10 دريال، كل نهار كتزاد. يعني داكشي غادي وكيرتفع. يا ربي السلامة، ما عرفتش فوقاش هادشي هيسالي صراحة، لان هادشي بزاف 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 بزاف. باز اللي مسكين ما عندوش، واللي يعني ديك الشهرية ديالو على قدو، كيفاش غيدير يعيش في هاد الغلا؟ كيفاش غيدير يعيش؟ لان الاثمنه مرتفعة بزاف بزاف. ما عرفتش فوقاش غيديروا شي حل، زعما شي حل اللي هادشي بركة بزاف. كل نهار الغلا الغلا، والمشكلة ان كل نهار كيتزاد. ما عرفتش تالين هادشي، والله يدير شي تاويل الخير وصافي. صافي هنايا دزت كنغسل ليا تغسل، غسلت الفريز باش غنديرو في المجمد، وغسلت هنايا البطاطا. صافي كنريقل الامور ديالي باش اللي دارت في الثلاجة اللي هادي. كنقي هذا حتى هو من داك الراس كيكون فيه. وصافي هنايا كل حاجة غتشد بلاصتها، وغادي نمشي ان شاء الله نخرج. هنايا غنخرج لان بنتي ما بقاش عندها les couches وما بقاش عندها الماء ديالها، وغادي نمشي لاتقداو، لان اتقداو كتبان ليا الاثمنه ديالو مناسبة شوية، كتكون ناقصه على كارفور ومرجان، كتكون ناقصه شي شوية، ماشي في كل شيء ولكن بعض الحوايج. مشيت ليه هنايا باش ناخذ منه les couches والماء. انا فايت ليا تقديت منه، ولكن ما عمري ما صورت معاكم صراحة ولا شاركت معاكم. اول مرة غنشارك معاكم. كنتقدى منه شحال من حاجة، لان الاثمنه ديالو كما قلت لكم شوية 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 الحمد لله. وبالنسبة هما هنايا كيديروا الاثمنه ديال الجملة وكيديروا الثمن ديال ال détail، يعني بالنسبة اللي عندهم الحوانات والهريات وهذا كيتقداو من هنايا، لان كيديروا لك الثمن الجملة وثمن الفردي، يعني حاجة بوحده. هنايا تا هما جايبين هنايا شوية، تيجيبوا شوية هكايا ديال الماعن وهذا، واخا هما ما كيديروش هادشي بزاف، اكثرية كيديروا المواد الغذائية، ولكن كيجيبوا هكايا شوية من شوية د المعينات، ولكن ما كيكونوش كتار. هنا كما كتشوفوا معايا هنايا كاينه مطيشه، القرعة الكبيرة الصغيرة المتوسطة، كلشي كيديروا ليه الاثمنه ديال كما قلت لكم، الثمن ديال الفردي والثمن ديال الجملة. وهنايا ديما كنلقاه ناقص صراحة على برا، كنلقاه ناقص على برا. هذا الفلو انا جيت صراحة غير على وديت les couches بنتي، هذا هو اللي كناخذ ليها، ولكن المشكلة انني جيت حتى لهنا ولقيت ما كايناش رقم 4، وهي كتاخذ رقم 4، هي دابا كانت تاخذ رقم 3، ولكن غناخذ لها رقم 4 ما لقيتوش. لقيت رقم 3، قلت خديت باكية من رقم 3 وخديت ماركة اخرى فيها رقم 4. هنايا كنشارك معكم الحوت، هنايا ديري الطون وهذاك الانواع ديال هذا. الاثمنه بانت لي هنايا مزيانه. انا هنايا ما شاركش معكم صراحة كلشي، لان كان درك الوقت بزاف وما قدرتش انني نشارك معكم كلشي. مرة اخرى ان شاء الله وغادي نشارك معكم كلشي، لانه هو marché كبير. هو كان سميتو شحال هذا ماكرو، ومن بعد ردوه مترو، ودابا رجعوه صافي اتقدم. شحال هذا كنا كنتقداو منه كان مسمينو ماكرو، ومن بعده سماوه مترو، ومن بعده سماوه دابا اتقداو. هنايا كنوريكم. كل حاجة الثمن ديالها. وهنا راه كما كتشوفوا معايا كتشوفوا جوج ديال الاثمنه، واحد ديال الجملة وواحد ديال الفردي. عرفتي البنات كتمشي لهنايا الماء زعما كتمشي هكايا تقداي، كتكوني غاده غير على حاجة وحده ولا جوج حوايج، كتولي هازه ضروري تبقاي تهزي الحاجة هادي لا هادي، كتبقى تبان لك هادي حتى كتولي مكحلاها. ومع هاد الغلا والله الا الله يهدينا حنا العيالات، زعما كتمشي على حاجة وكتبقاي لا بلاتي هادي زوينة، لا هادي رخيصة، لا هادي ناقصين فيها. هنا الزيت كما شفتوا معايا هنا راه ناقص الزيت على برا، على الحوانات وعلى الزبدة حتى هي ناقصه، كيلو ب 90 درهم وكيلو وجوج كيلو ونص ب 200 درهم. كنت انا فايت ليا خديت الزبدة من هنا، خديت هذه ديال 2 كيلو ونص ب 200 درهم ونفعاتني الصراحة. كاين هنا الفرماج ديال ليه 110، خديت وحده كما قلت لكم حنا كنجيو على حاجة كنوليو غاديين بحاجة. خديت هنايا وحده لان كيعجبني انا هذا الفرماج الاحمر، واخا كناخذ الفرماج الاخر حتى نهيا، هذا الفرماج الاحمر هو المفضل عندي. صافي غير كتشوفوا صافي. هنا الشكلاط حتى هو الثمن ديالو حتى هو خديته، واخا انا ما عندي ما ندير به دابا، زعما عندي كاين خديته. صافي وهنايا سالات الجولة ديالنا، رجعت للدار. هادشي هو اللي خديت شاركته معاكم، خديت les couches والماء وهداك الشيء اللي حداهم غير زايد. ضروري خاصنا نهزو شي حاجة في يدينا وصافي. صافي هذا هو الفيديو ديالنا، مع السلامة.